يا صديقي المتابع، بغيت نشارك معاك واحد اللحظة غريبة وقوية في نفس الوقت، لحظة كيحكي عليها الكاتب في هذا الفصل، ولكن بصراحة راه كتب علينا حنا كاملين. كنت غادي ندوزها ولكن رجعت ليا في راسي. The man who didn't look great، يعني الراجل اللي ما بانش مزيان. مشى كيوساكي او عفوا جيمس كلير وحكى لينا قصة ديال الشرطي غير بشي حاجة بسيطة في ملامح وجه ديال واحد السيد، عرف باللي راه كاين شي خطر. ولكن واش هاد القصة فعلا على الشرطي؟ لا يا صديقي، راه علينا كيحكي عليا وعليك. المهم قرا الفصل ولكن ما توقفش عند الكلمات، شوف العمق، راه كيهضر على العقل الباطن، على داك ال système ديال الاستجابة اللي كيتبنى من العادات، من الملاحظة، من التكرار. قال لك habits are the brain's way of taking shortcuts، يعني العادات هي الطريقة اللي كيستعملها المخ باش يرتاح، باش ياخد طريق مختصر. ولكن المشكل المخ كيرتاح حتى ولو كان الطريق خاطئ. صديقي هنا غادي نقول لك باللي العقل كيتعلم يربط الاشارات بلا ما تشعر، بلا ما تفكر، بلا ما تسول. تخيل راسك كتفيق وكتحك عينيك وكتشد التليفون بلا وعي، تخيل كتاكل وكتفرج وكتكسل وكتقلب وكتنسى اللايكات بلا وعي. راه كل شيء هنا، راه كل شيء هنا. اللاوعي اللي متعلم يتصرف بلا بي. ولكن السؤال الحقيقي هو انت شنو غادي تختار؟ غادي تبقى تردد نفس التصرفات القديمة، ولا غادي تعاود تبرمج راسك وتبني واحد ال système جديد يخدمك ما يخدمكش؟ سمعني مزيان، راه الكتاب ماشي غير كيعطي نصائح، هو كيبني لك البناية من التحت، كيهدم لك وهم التحفيز وكيبني مكانه نظام يومي بسيط متكرر ولكن فعال. وهادشي اللي قالو You don't reach to the level of your goals, you fail to the level of your systems. يعني ما كتطلعش للمستوى ديال الاهداف ديالك، كتطيح للمستوى ديال النظام ديالك. راه ماشي الحماس هو اللي غادي ينجحك، هو النظام، هو ال système، هو التفاصيل الصغيرة اللي كدار كل نهار كتولي شخصية. بقي عاقل عليها، النية بلا نظام مجرد حلم مؤجل، والنظام بلا وعي مجرد تكرار ممل. وهنا كيجي السر، راقب، كرر، طور، وعاود من الاول، repeat repeat repeat. ومنين توصل لهاد الفكرة راه ما بقيتيش نفس الشخص، راه النظام ديالك تبدل، راه المستقبل في طور التغيير ان شاء الله. وخا خدام على راسك في هاد الحياة، ما تنساش تشارك هاد الفكرة مع اللي محتاج يسمعها. الى عجبك هاد النوع من المحتوى خلي like و partager مع صاحبك. كومنتات شنو العادة الصغيرة اللي بغيتي تبنيها اليوم. وما تنساش الطريق طويل، ولكن اللي بنى نظام عمره ما يضيع. السلام عليكم.